السلام عليكم. شقة للبيع، مساحة شقة 76 متر مربع. شقة عندها زوج ديال الواجهات، شقة مشمسة مصلوحة، finition جميلة في الشقة. كما كتشوفوا الشقة كتكون من صالون وهذا séjour، séjour كبير ما شاء الله يتفرش. هذا الحمام، الصبغة ديال الخيال. وهذه غرفة، الغرف كبار. وهنا كاين المطبخ بالبلاكارات، المطبخ مجهز وبالبلاكارات. شقة عندها زوج ديال الواجهات، مشمسة، مساحة ديالها 76 متر مربع. هاد الشقة فيها الدعم ديال 7 المليون. بالنسبة للثمن ديال الشقة 59 مليون قابلة للنقاش. اللي مهتم يتصل على الرقم اللي كتشوفوه على شاشة الفيديو. بالنسبة للباب porte blindée. هذا الصالون وهذه غرفة النوم اللي كتشوفوا. كاينه غرفة النوم، الصالون، غرفة النوم بال terrasse وبال placard، وكاين صالون وكاين séjour وغرفه ثانيه. هاد الشقة كيتواجدوا في اكدال، اكدال الحديقه، مدينة الدار البيضاء. كتشوفوا ال porte blindée، finition ممتاز في الشقه، séjour ما شاء الله كبير يتفرش. اذا اللي مهتم يتصل على الرقم اللي كتشوفوه على شاشة.